بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنما تشهده المنطقة من هجمات إيرانية استهدفت المملكة العربية السعودية وبقية الدول الخليجية الشقيقة، يبعث عن بالغ القلق، إذ تمثل هذه الأعمال اعتداء غير مبرر على دول ذات سيادة لا تعد طرفا في أي نزاع، وتشكل انتهاكا واضحا للقانون الدولي ولمبادئ ميثاق الأمم المتحدة. لقد أسفرت هذه الهجمات المؤسفة عن سقوط ضحايا مدنيين من مواطنين ومقيمين من جنسيات متعددة، كما طالت مناطق سكنية ومنشآت مدنية حيوية، بما في ذلك المطارات والفنادق والبنى التحتية، في مشهد يعكس خطورة هذه الانتهاكات وتداعياتها الإنسانية. والأخطر من ذلك أن تمتد هذه التهديدات لتطال شريانا عالميا كمضيق هرمز، حيث لا تمر فقط السفن بل تمر مصالح العالم واستقرار اقتصاده وأمن طاقته. وهنا لا يصبح الخطر إقليميا فحسب، بل إنسانيا عالميا يمس حياة الشعوب وحقوقها في الاستقرار والتنمية. إن رسالة اليوم ليست سياسية بقدر ما هي إنسانية. إن أمن الدول لا يتجزأ، وإن استقرار المنطقة مسؤولية مشتركة، وإن احترام القانون الدولي ليس خيارا بل ضرورة لحماية مستقبلنا جميعا. وفي هذا السياق نشيد بالموقف المسؤول الذي اتخذته حكومة جمهورية باكستان الإسلامية، وبمساعيها المتواصلة والحكيمة لاحتواء الأزمة والعمل على حلها بالطرق السلمية، بما يعكس التزام باكستان بدورها البناء في دعم الأمن والاستقرار الإقليمي. وتظل المملكة العربية السعودية مؤمنة بأن الحكمة والتضامن الدولي هما السبيل لتجاوز تلك الأزمات، وأن الوقوف مع المبادئ الإنسانية هو الطريق الأمثل لصون الأمن والسلام. السلام عليكم.